مرحبا مرحبا في partie ثانية من sans façon على قناة التاسعة. نذكركم اللي تنجموا تربحوا معنا دار DAR بال SMS على 85 805 S plus 2 في سكرة، باش يكونوا ليك انت ان شاء الله عام 2017. ما نفاش تستنى، ابعث دار على 85 805 وان شاء الله دار تكون ليك انت. تنجموا تفاعلوا معنا ومع les invités نتاعنا، سهل برشا، على ذمتكم صفحة قناة التاسعة على فيسبوك ولا الصفحة الرسمية l'émission sans façon اسمها التاسعة sans façon على فيسبوك، sinon انستغرام قناة التاسعة والا على تويتر #sans. مرة اخرى رحبوا برامي، مرحبا رامي، هبه سعدي مرحبا، مصطفى مرحبا، لولو، لبنى، محمد الداش مرحبا. به في forme ماشيين حتى تو منظمين. به حتى لتوا اللي قاعد نشوف فيه ال public فارح عامل جو على الاخر على مصطفى. مصطفى ما شنو رايكم مصطفى؟ ça va؟ ترى نسمع. يلا فما واحد بيوع عيط مصطفى لا لا لا، شكون ما عادش بعلوش لا لا لا، ما جاش اليوم ولا مصطفى لا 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 لا، عيب عيب. tout de suite يا سيدي عندكم jeu عالمية شوفوا فيها مواهب جديدة في الغناء، خاصة الجماعة اللي ما تعرفش تغني باش نضحكوا عليهم على الاخر مع بعضنا. نلعبوا جوك بوكس. الجوك بوكس اللي يبدا يغني الاولاني هو سعدي الزيداني. يا سعدي يا سعدي، ربي يستر عام 2017 ما تصيرش كوارث كان يغني السعدي. يا ربي الليلة عداها على خير. سعدي يا لطرش. عنده test test. هاي صوته وقراجمه مقرب. هاي ما تعشيش يطلع الاولاد. OK باش نغنيك اغنية لحنها لي، نغني نبدا نغني. لحنها لك déjà. هاي لا لا لحنها له حد. تحت الياسمين في الليل تيرارا من حذيني انا عيني في دمعة عيني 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 عيني. نا نا نا، حرف النا، حرف النا. ايا هبه من نا نا نا. ناري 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 من جماله، ناري ناري نبي جرالو. لا جرالو، لا ولا وي، لا ولا وي. اسمع خمم خمم، لا ولا وي. لشكون تهداها الغنايه هذين اللي موجودين في البلاتو؟ واحد لابس بالاصفر. قالت لك تهداها لواحد لابس بالاصفر. لا لا لا، شوف الاصفر هذايا من بكري هما اصفر يا صفراني. صح اخويا، خويا تاكسي، صح اخويا. c'est du jeune راهو، c'est pas c'est du jeune. لا لا، جون كلود فان دام هذايا. هاي vas-y رامي. لو على قلبي ده في دواء وكفاية ليل وسهر وعناد ويايا جوا عيوني حنين وغرام مشتاق لعليك، بتغيب ايام وليالي وانت ما بتغيب عن بالي، وتروح وتسيبني عليك مشغول. يا حبيبي. كالعادة رامي لشكون تهديها الغناية من اللي موجودين في البلاتو؟ اقعد يجي اقعد ساعة يجي خليك تهدى منور. واحد لابس بالاصفر. واحد لابس بالاصفر. شيخت عندك يا داش. الاغاني كل ماشية للداش اليوم. الروح طيب عجل. حرف ال ياء، حرف الياء. صح حاجة؟ يا ليلى لا ليلى سيلت فوليلي لا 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 اسمعني بصراحة قداش تعطيه note تحب التصفيق هكا؟ 10. خويا دبرتك زوز كونتراتوات في باش يولي قري déjà. سريمو ان شاء الله في سريمو السنة. Vu que ما نعرفش الحرف شنو؟ الحرف تبدا بحرف الهو. لا لحظة لحظة لبنى، ماكش تغني انت غناء، مش تعاندو هو كيفاش غنى. عاود عاود. وعملوا ديو. شبيه صوتي اخشن منه. جبلية شوية. اسمع يا لبنى، صوته ابيض من صوتي يا ابي. لا لبنى لبنى لتوني تعطي الميكرو للداهش، داهش بحرف الحاء، تصرف وحدك هيك. ديما كنت تعرف عليه صوت اخشن من صوته يا لبنى ولا ايه؟ ديما نقول لك صاحبي راجل. وحاسر على ايامك يا حما، مربوط بعيلة ومرأة، واللي تجري شهر تلمة في جمعة تلقاه وفاها. C'est bon، اسمعني والله. Pourtant لبنى زغطت. لحظة لحظة الولاد، لحظة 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 لحظة. Pourtant لبنى زغطت وتزغريتها ممتازة، تعاودي تزغريتها وحدها هكاك وحد، تزغريتها وحدها. أنا كيفاش تحب؟ عندي تزغريتها normale نتاع سالطة فراحك style يا بنتي زغرت وقتانا. لا لا ولا لا ولا لا لا لازم vas-y vas-y. زغريتها بغشيك، زغريتها حصريا Miss Tunisie، حصريا Miss Tunisie. نشوفوها تعرف تزغرت ولا ما نعرفش. ولا زغرت. اسمعني اسمعني، قول ورا را را ري. لا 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 اي vas-y vas-y هي باي. صحيح صحيح برافو. من غير منازع، اللي ربح هو زغريتها مسحبه. حس زغريتها مسحبه هذايا ويوم حس مضبه plutôt مضبه. زعما اللي فينو برشا كيفها هي ما يعرفوش يزغرتوا. لا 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 ان شاء الله تو اللي يخلي البنات يكملوا يتعاركوا مع بعض. اللي ربح هو مصطفى. تقعدوا معنا نلعبوا tout de suite قطوس في شكاره في سوق. يا سيدي مرحبا مرحبا، نروح نلعبوا قطوس في شكاره. احسن بياع عندنا في l'émission محمد الداش، تفضل بحذايا. احسن بياع. لا اقوى رقم محمد داش وانت متعدي ماشي الغادي. تاكسي تاكسي خويا. Oui لا انت خاطر بالاصفر ما فهمهاش. والله لا فهمتها. تاكسي يا سيدي قطوس في شكاره principe سهل على الاخر، باش يبيع لكم في عرض البحر. Voilà donc بالله واحدة واحدة ومش لازم تشوف شنو في وسطها. Bien sûr donc هذه الفليجه السحريه. وتحية الغازي، مرحبا سي غازي، مرحبا. ولا هذا غازي en mode ما رقدش، عنده نهارين ما رقدش. En mode نهارين ما رقدش غازي. باهي يا سيدي حاجة عالمية عالمية. تحط يديك خويا على الطاولة لهنا، voilà على الصندوق، وابدا حكينا. ليه قلت لهم عادش خرجوني سعدي خاطر كل مرة. هاي تداش. مرحبا بكم عسامه. Donc عندنا produit جديد اليوم 2017، بارك الله 2017 غني برشا بالانجازات الجديدة. Oui. مع التقدم تاع التكنولوجيا bien sûr. ديما نستناو ما نبعتوش وقت تخرج حاجة جديدة، ما نبعتوش ها حتى واحد ما تخرج حاجة جديدة، واحد بهت مرة خرجت حاجة جديدة. باهي محمد الداش، معناتها في التكنولوجيا متطورة على الاخر هذه ولا؟ Bien sûr حاجة ذي اخر حاجة في التكنولوجيا، ال satellite ما عادش يستعملوه هنا، فتنا ال satellite. فما واحد اسمه فما satellite ودليل وبعدها تجروي دكتور. معناتها نجموا نعديو فيها connexion internet. وصينا. متشمت فيك سعدي، متشمت فيك، نجموا نعديو فيها connexion internet. Collection hivérité، collection عندك hiver، printemps، hiver، تتلبس للرجال. بالنسبة taille 42، taille 42 ينجموا يلبسوها، اقل من 42 ما ينجموش يلبسوها، يوليو يستناو وقتها collection 2008 2008. اي، وقتاش نستعملوها؟ في النهار، في القايله، الصباح؟ نستعملوها من اول النهار حتى لاخر النهار، ما عندهاش وقت. حلست يا خويا. حاسب كان زوز يلبسوهم الرجال هذوك. اي لحظه، نجيك سعد، شنو سعدي قلت؟ لا، juste قلت الزوز يلبسوهم الرجال، معناها الزوز. الزوز يلبسوهم رجال، ليه؟ معناها زوز يلبسوهم رجال ما همش هي خاطر c'est provisoire، معناها provisoire. تشري واحدة تربح الاخرى بلاش. يا ديش خلي يخمولك في اسئله، اما قل لي شنو هي الاعمار نتاع الاستعمالات مع 6 سنين فما فوق. 6 سنين فما فوق. ونساء ينجموا يستعملوها ساعات؟ Bien sûr، نساء نجموا يستعملوها. هو نحن نجموا نحملوا نسانا من حاجة؟ قداش من مرة في النهار؟ نعم. قداش من مرة في النهار؟ 3 مرات اختي. 3 مرات، باهي. تعمل مساج؟ والله لا تتسرع. انا personnellement على خاطر عندي اللي عندهم وجاع في ساقيهم تحت الركبه، طلبت بصفتي الاول commercial في ال produit هذايا. Orthopédique. طلبت orthopédique، ortho تركب وروح. مصطفى. وين نجموا نحطوه؟ اسمع، شو كيف وين وشنو قلت خويا؟ وين نجموا؟ لبنى، il vaut mieux خير لبنى. النساء ينجموا يستعملوه للرجال؟ لهنا اختي لبنى c'est anti-commercial، لهنا قاعدة تحرض على العنف، وانا انسان نبيع في produit ارتب، produit نظيف، produit surtout. عنيفة عنيفة هذيك بطبيعتها. اي، وين نلقاوه في الدار؟ وين نلقاوه في الدار؟ في ال faïence. في ال faïence. في ال faïence. في ال faïence كل. يجي في البلايص الكل، في ال faïence. قداش أي سوم؟ بقعة. قداش سومو؟ والله السوم مازال السوم تاع معناها ال trois، الثلاثة الاولانيين، على خاطر en série مازالوا ما خرجوش. Limité. مازالوا ما خرجوش للناس. Limité. قداش؟ Voilà، limité. قداش السوم؟ 2500 دينار. 2 ملايين؟ معلم. زوز، bien sûr، bien sûr خويا. شنو من الالوان؟ Bien sûr، عامله اصفر، اخضر، ازرق. أصفر، surtout. وال marron sur commande. وال marron، اجي شوف على شنو كنت تحكي هذا. تلقاها في الويب. غير مزية، كل مرة. غير مزية خويا، ما غير حتى مزية. اي مسيرك normal، عادي جدا. باهي، برا خويا، شد لنا البلاصة تاعك يا داهش. تهزوني. لا تتسرع، لا تتسرع. كان جاي ordinateur شو يقول لنا؟ الله اعلم. سعدي خويا تعمل خير منه؟ خير منه bien. تفضل tout de suite، سعدي الزيداني. يبيع هذا بياع. تو هذا بياع بالله؟ تو يجي منه هذا يا داهش؟ صعبت عليهم راه بصراحه. هكا مالا. بياع لابس بالاصفر، بياع. يا خويا. باهي خويا، حط يديك لهنا، حط يديك لنا. هاك باش تجي. Voilà، هاي يا سيدي. معلم، بالحق الحكاية. Vas-y. يلزمك. مرحبا. لا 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 لا. امان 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 امان، ما تدخليش في خدمتي، امان. مرحبا بكم. مرحبا. احنا خاطر ثم برشا stress وبرشا غش وبرشا جوجمه وبرشا عياط وبرشا حس، فكرنا في النساء، فكرنا في النساء اللي يحبوا يرضيوا، امان امان امان، فكرنا في النساء اللي يحبوا يرضيوا رجالهم. هاي. القطعة هذه جات sur commande، والوحيده اللي موجودة لهنا، الوحيدة اللي موجودة لهنا، تنجم تستعملها كما قال البياع اللي قبل 3 مرات في النهار، 3 مرات في النهار. اما انت وجهدك، ها خاطر ثم شكون يستعملها 5 مرات في النهار، 6 مرات في النهار، انت والمفعول اللي. تصلح الاستعمالات نتاعها في الدار ولا برا من الدار؟ في الدار، برا من الدار، في السطح، في البلايص الكل، انت وجوك، انت وجوك. اي، تتاكل؟ نعم. نجموا ناكلوها؟ نجموا ناكلوها، نجموا نعملوا بها مساج، نجموا كل شيء، كل شيء موجوده، كل شيء، فهمتني؟ اسمعني بربي، حاجة اخرى، رد بالكم من التقليد، قد ثم سلعه اخرى خارجه اللي هذه، هذه ال original. والسلعه المضروبه شكون يبيع فيها من les invités؟ السلعة المضروبه يبيع فيها الاصفر هذاك. لا لا لا. لا، السلعة المضروبه حال حانوت واحد. لا لا، انا نتحداك، انا نتحداك، فماش دباب صغار ولا قداش من لا، ثم دبابز، ثم زرارق، ثم حرابش، ثم كل شيء. كل شيء. كل شيء، كل شيء، كل شيء. كيف يبدا واحد مريض تداويه الحاجة هذيا ولا ايه؟ Bien sûr. تبريه. اما يلزم مش هو يستعملها. اي. يلزم يعيط لشكون يستعملها في يستعملها. هاي le temps انا نبدا ما عندك مصطفى. طريقه الاستعمال كيف معناها؟ طريقه الاستعمال انت وضميرك. لازم طريقه الاستعمال. انت وضميرك، انت وعلاقتك. عندها علاقة بالضمير. ما انت واللحظة اللي فيها، فهمت؟ هبه. تعطينا garantie اللي باش يحبها؟ نعطيك اللي تحب، لا فما حتى مشكل، garantie، numéro تليفوني، كل شيء اللي تحب، ما فما حتى مشكل. رامي. نحي البرد. نعم. نحي البرد. تنحي البرد bien sûr. بربي. déjà انت تخمم باش تستعملها تطلع لك السخانه، انت juste تخمم باش تستعملها. ما تحبش سخانه تطلع لك البرد. سي سعدي سامحني سؤال، انت تحبها؟ شنو؟ تحبها انت؟ bien sûr، انا تربيت في عائلة تحبها. لبنى اخر سؤال. الجماعة اللي ما يعرفوش يزغرتوا زعما عندهم منها؟ الجماعة اللي ما يعرفوش يزغرتوا خممنا فيهم. خممنا فيهم وعملنا لهم حاجة ميني هكا صغيرة باش يسنسوا رواحهم، فهمتني؟ قداش حسب امان عندي راهو في النهاية. هذه الحاجة هذه قداش قلت سومها؟ نعم قداش قلت سومها؟ ما نعرفش كي تسالني هكا تحشمني. نعم انا نحب نحشمك. 3 ملايين كهو 3000. شوف على شنو كنت تحكي. نشري انا 4000 3000 يا ولدي. صح الدنيا يا خويا، صح الدنيا والله، صح الدنيا خويا. الناس تكملوا l'émission حقكم كلامين خويا، صباح على خير بطلنا خويا. يا سيدي هنشوفوا بياعه طفله. يلزمنا بياعه طفله زاد. ماذا بينا بياعه فينو. بياعه فينو هبه اجا بحذايا طلع. oui بيع في الهوالم. لا لا ولا لا، تفضل هبه مرحبا. هاي فهمت principe، principe فاهمينه عندك. مش موجود مش موجود. donc فهمت ال principe ça y est؟ فهمت. normalement ما تسرعش برشا وتحاول تقنع الجماعة انهم يشريوا من عندك. والسادة المشاهدين كيف كيف معناتها تنجم تحكي معاهم تقول لهم vas-y اشريوا ال produit هذايا، راهي حاجة ممتازة، راهي حاجة عالمية. وكل بياع لازم ديما يشكر السلعة نتاعو. d'accord. donc لازمك تشكر السلعة هذيا. d'accord. نلعبوا tout de suite. نلعبوا tout de suite. voilà حاجة عالمية. voilà voilà حاجة ممتازة على الاخر. يا السيد البياع المحترف تفضل. bon عسلامة مرحبا بكم. باش نبداو العام الجديد ما فماش خير من ال produit هذا تبداو به العام. على اساس الاخر تعدى محلاه معناتها. اي هذا باش يتعدى خير. اي bien sûr على خاطر le produit هذايا باش يحسن لكم ال qualité de vie نتاعكم. oui امان امان بربي انا ناقص ما نسمعش راهو شوي. فما حاجة اخرى في ال produit هذايا اللي باش تهذب لكم اصواتكم شوية، اللي اصواتهم خشينه كي رجال، صوتو باش يولي فينو. على لبنى تحكي. اللي صوتو عالي شوية باش يولي دافي، اللي يقلقوا العباد، اللي يزغرت يسرع برشا حس. ال produit هذايا باش شكون ينجم مثلا فنان اللي كيبدا فنان مغني حسن له صوته؟ généralement ال produit هذايا ينجم يحسن لك صوتك كان تستعمله كل يوم. كيفاش يستعملوا معاه؟ يا ذنوبي اقوى لقطة كيفاش يستعملوا؟ مصطفى هذا كيفاش تستعملوا؟ ياسين le produit هذايا ينجم يخليك تطويل كان تحب، تضعف، تسمان، يخليك تضحك اكثر، يقوي لكم في les dons اللي عندكم، اللي عنده don تاع ضحك يولي يضحك اكثر، واللي كان واللي يغني يولي يغني خير، اللي يحب يولي هكا plus féminin واحد ينجم زاده عنده. اللي fashion victime وياسر بال produit هذا يولي يلبس. انت جربت استعملته ساعة ولا؟ fashion victime. انا الحقيقة j'en ai pas besoin توا actuellement، اما je compte نولي نستعملو bientôt. و في الشعر يجي في الشعر طيارة على الاخر. الحقيقة انا مانيش باش نستعملو في الشعر. oui هذايا c'est un produit تنجم تحطو في الخشم. لا مش في الخشم، هذايا c'est un في الخشم. قول اي في الخشم خير تصدق. لا تاخذوا en pommade وتنجم تدهن بيه. voilà ما فجاش بعلوش تدهن بيه، جات هبه في بالي تحت منها الحكاية مع بعلوش. سعد يعني juste حبيت نسالها نقولها بشكون تود انت لو كان جات عندك هذيك بشكون تود ال produit هذا؟ بشكون تود بيه؟ شكون تود بيه؟ قبل ما تود بربي نمشيش نستعمل ال produit هذاك ما تصبش نتاع. لا ال produit هذا كي تستعملوا يولي طقس مزيان كيما قلت لكم كل شيء باش يتحسن. il suffit تستعملوا ال produit هذايا مرة في النهار. مرة في النهار وقت الصباح قايله لي. مرة في النهار كل واحد il peut choisir وقتاش يحب يستعمل. بربي قبل الماكلة ولا بعد الماكلة؟ هذا في وقت اللي تبدا تاكل تنجم تستعمل. لا ما يقلقش. نجمو زاده تهديوه، c'est une très bonne idée cadeau. نهديوه cadeau bien sûr باش نبداو العام الجديد نجمو تهديوه للعباد اللي تحبوهم و ça leur fera plaisir. vas-y مصطفى اصدم. تود به Miss Tunisie جديدة 2016 هذا ال produit. Miss Tunisie جديدة déjà تستعمل فيه ليها برشا. يا داهش. لا حبيت نسال juste على سؤال فارغ، حكاية فارغة، مع شنو يتخلط معناها؟ ما يتخلطش، هذا تاخذه sec وحده sec. لا ما يتخلط بحد شيء. وحده sec، هذا ما يتخلطش حتى شيء. من غير ما نطول عليك، مازال juste السومه كهو. السوم varie selon les quantités، تنجم تاخذ varices، لا ما ينحيش les varices، par contre اللي عنده varices على غالب. الكيلو بقداه؟ الكيلو بقداه؟ لا ما يتباعش بالكيلو، يتباع en petite quantité، يتباع en petite quantité. انا يظل يزيك يجي اشوف على شنو كنت تحكي وكهو. petite quantité. قل ما تحبكش، قولي من بعد ما تحبكش يا لبنى. تحب تبيع؟ ايش اخويا بيع هذاك اللي بيك. يا البياع، البياع العالمي رامي الحرامي الحيال الكل لموا مع بعضهم. خويا انا هاي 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 احكي مع العباد اللي يتفرجوا فينا. انا ناخذ دبلوم في ال marketing في هارفارد. انت كان تشوف فاهمين الحكاية. كان تشوف الدهش يا وخي فاش يعمل. كان تشوفك الدهش انظرها. معناتها باش نبيع طبعا. لا تعرف شكون هكا؟ شنو قال؟ ما سمعتكش يا دهش. شنو قال؟ بلا رجع دهش رجع. بلا كان غلط قولوا لي. اعمل فازة بفمك هذيك اللي كنت تعمل فيها، مش قول مريم بن مولاهم. صحيح. موتوا فتت. موتوا. باهي يا دهش. خويا ربي معاك، ما تسرعش. حاجة عالمية ذي خليها voilà. حط يديك انت juste لهنا. هاي خويا. وحيال نعرفك حيال. لا خويا. نعم ظاهر حيال. رامي الحرامي اليوم باش يبيع لنا، عايش باش تبيع لنا. مرحبا بكم. اليوم جبت لكم produit جديد كالعادة، ديما متألقين. ال produit هذا نستعملوه وقت لي المناسبات الكبيرة، عرس ولا عندنا كبيرة ولا طهور. قلت لكم حرامي والله، حرامي والله يا حرامي. ولا اسمعني، ولا يستعملوه الفنانين. انا من نهزك في ثنية صحيح. ولا وقت اللي نعملوا باش نحجموا شعر ولا حاجة. اي لازم يستعملوه فنانين ولا ايه؟ bien sûr، surtout الفنانين يستعملوه هذايا، فهمتني؟ وعلى شنو كيفاش يعاونهم؟ الفنانين والمنشطين، فهمتني؟ يعاونهم في شنو؟ جماعة الميديا والكل يعاونهم، فهمتني؟ هذايا باش معناتها قد تولي الامور صحيح. ايوه فهمت. تو فهمتوا اللي هو حيال ولا لسه؟ لا voilà رامي خسر. voilà ارجع تصفيق على رامي خسر. اجي اشوفها شو كنت تحكي ولا شو. voilà رامي خسر. مش حجموا له رامي معناتها اليوم. اجي اخويا ذا حيال ما عادش يلعب. حرام عليكم ما شفتش والله. بما انه اسمع بما انه انت حيال. ليه يا خويا حيال؟ ال jeu الجاية باش تلعبها انت الاولاني، ال jeu الجاية تبدا انت الاولاني. مشيت معاك. يوعدكم يبدا هو الاولاني. نلعب ويوزع tout de suite في ساعة. جو عالمي خويا. بما انه ال Coupe d'Afrique خويا على الابواب. أيوة. وان شاء الله بالتوفيق للمنتخب الوطني التونسي لكرة القدم، وتصفيقها من عند ال public ل l'équipe nationale. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله مربوحه. ونحن ان شاء الله خويا Coupe d'Afrique لنا في تونس. قلنا بما انه المنتخب الوطني التونسي ناقص joueur en pointe، هذاك علاش اليوم شاب رامي والمعلق محمد الدهش. يا رامي خويا حماية ليك. امين. ولا معلق محمد الدهش. شكرا حضرات النظارة الكرام، مرحبا بكم مباشرة من ملعب Sans Façon امام 30,000 متفرج موجودين في هذه القاعة. حط صبعك، حط صبعك. شوفوا رامي خليل في التبان الابيض، اجواء رمضانيه بحته، يعني امين دوران حول الكره الارضية. ونشوفوا حمير ومسكره، 4 5 5 6 7 قد يدوخ رويدا باش يوزع 10 أستاذ تاتشر على ركيبو وعلى ركيبو ركيبو على ركيبو، مش ممكن مش معقول. الخوذة الزرقاء هي اللي تنقذ الموقف. رامي خليل يغني اروح لمين يود الليل. اسمعني، شكون اللي تحب تتشمت فيه؟ لا داش معلق، داش معلق. انا حوليت يا رجال. داش خويا قدامك هزيت الكره انت الغادي. انت علاش شفت لي الكره؟ ما شفتها شوية انت ما ريتهاش بالكدا. باهي ساعدني خويا، اجي خويا تفضل بحذاك. انا ريتك شو عملت، ما تعمليش. لا لا ولا لا. هذاك خاطر حايل هذاك عليه. يا سعد. المعلق خويا، المعلق وينك المعلق؟ شكرا امين. voilà. اعشاب يعني خضراء تدور في ساعة في ملعب الشرقية واحد. دور في ساعة. vas-y vas-y vas-y. سعدي زيداني يحط صبعه، يحط صبعه سعدي زيداني يدور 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 علي مستيري. سعدي زيداني أربعة، سعدي زيداني أربعة، يعدي الكرة سعدي زيداني يسرق في شيرة المدارج المغطاة للقارة ترشرش. سعدي زيداني والحكم مخالفة، مخالفة ضد سعدي. زيداني ولا الهدف الأول، سعدي زيداني ولا الهدف الأول، سعدي زيداني ولا الهدف الأول. خويا برافو، اجي يا سعد، اجي خويا، والله برافو، والله والله يسحق تصفيق اقوى من هكا. برافو، عايش كميل، عايش عايش كميل. اسمعني شو، احنا عندنا عادة في l'émission تاعنا اللي تمشي له الكره يلعب هو وحده. لبنى لا تبدا انت قبل. لا والله هبه انت قبل. من بعد هبه تونس. ايه باهي vas-y، مستانسه عاد بالطيحان لبنى تبارك الله معناتها. امشيو امشيو يا لبنى. vas-y كل معلق بالله. شكرا امير، مباشرة من ملعب الشرقية واحد لبنى ستيري. مر الكرة وجدة ستيري. فيسع فيسع. حمير ومسكرة لبنى ستيري بنت الخضراء. هذا هو المعقول، هذا هو الواجب. شد صبعك غادي، خلي غادي خلي غادي خلي غادي صبعك يتقدم يتقدم لبنى ستيري. صبعتها double bond، صبعتها double bond وتوسع. شد روحك تحت لبنى ستيري. ضربة جزاء، ضربة جزاء، ضربة جزاء، ضربة جزاء لبنى ستيري، ضربة جزاء. مازلت الدور، مازلت الدور. ça va لبنى؟ لا هذه مازالت تدور شوية. باهي اسمعي، خليها خليها مصطفى ارجع بعد انت مصطفى. عول معلم. باهي هاي يا خويا ابداو يحسبوا كل معلق بالله. من ملعب الطيب المهيري شكرا لمين، تحية الشمس مزرقه والسماء زرقاء. فيسع فيسع واحد، في السماء المنزع، اثنين ثلاثة، فيسع فيسع يوزع أربعة، خمسة، الكورة يعطيه مستينا، يعطيه مستينا، يضرب مستينا، يضرب مستينا، هربت بيه، هربت بيه الكورة. اجا تكسر الكاميرا، اجا تقعد عندنا خبزتنا، تقعد عندنا خبزتنا، تكسر الكاميرا تاخذ l'émission 100%. Bien sûr. ورينا بالعرض. لا لا اسمع شوف، انا ضد الفكرة انه البنات ما تعرفش تكور. لا البنات تعرف تكور. Bien sûr. خلينا نجربوا ساعة قبل ما تدور، ساعة تنجم تماركيها هكا ولا؟ تي نعرف نكور. Vas-y ماركيها. C'est bon تهنيه تعرف تكور. باهي بصاي. قواشية معلم. قواشية en plus ريت. عندها تحب الستايدة، تحية يتفرجوا فينا يحبوا الستايدة الكل. باهي. تلبس لنا هذايا حماية ليك déjà. Donc au cas où اللطف ولا donc voilà ديما حتى كان شوف بالكدا هكا هكا مش نشوف. هيا ديش المعلق نتاعنا العالمي ملكة جمال تونس تتقدم. واحد. شكرا امين. حضرات النظارة الكرام، امامكم ملكة جمال تونس، ملكة جمال لافايت، ملكة جمال باب سعدون. 7 شوفوا الجول. لا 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 الجمعة دائما تلقاوها كان في ساعة. نرجعوا بعد المشوار. جابتها المرة هي.